أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك اللهم حمدا يليق بجلال وجهك الكريم، ونصلي ونسلم على نبيك ومصطفاك من خلقك سيدنا محمد النبي الأمي العربي الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار وعلى من سار على دربهم واقتفى أثرهم إلى يوم القرار. وبعد، فما زلنا مع أحوال رسولنا صلى الله عليه وسلم في صيامه، في إفطاره، في سحوره، في عبادته، في اعتكافه، في قيام الليل. سنواصل حديثنا في الاعتكاف، كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف. عرفنا أن رسولنا صلى الله عليه وسلم قد اعتكف العشر الأوائل من رمضان، مش الأواخر، العشر الأوائل من رمضان، ويمكن اعتكفها سنة أو سنتين، ثم بدا له أن يعتكف العشر الأواسط، أي من يوم 11 ليوم 20 رمضان، وسار على ذلك أكثر من سنة، سنتين أو ثلاثة. وقبل أن يتوفى أرشده الوحي، أرشده جبريل عليه السلام أن يعتكف العشر الأواخر، وبين له ليلة القدر، وخرج إلى الناس حتى يخبرهم بفضل الله وبنعمة الله، وبأن الليلة قد حددت وعرفت، فإذا ما اجتهد الإنسان المسلم في هذه الليلة اجتهاده في غيرها يكون له الأجر، ويكون له أجر قيام ليلة القدر. وقيام ليلة القدر خير من 1000 شهر، مش بتساوي 1000 شهر، أعلى من 1000 شهر. وهذا في القياس الأرضي أكثر من 83 سنة عبادة. تعبد ليلة واحدة، تقيمها، تتبتل إلى الله، تذكر الله سبحانه وتعالى، تقرأ القرآن، تصلي، تدعو. هذه الليلة هي خير من 1000 شهر. عرفنا هذا من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وأحاديث صحابته الكرام. وعرفنا أنه كان يدخل بعد مضي 20 ليلة من رمضان، بعد مضي 20 ليلة من رمضان، يعني ليلة 21 كان يدخل في المعتكف، يدخل من المغرب، يدخل من المغرب. وقد ثبت أن الخروج من اعتكافه يكون بمغيب شمس آخر يوم من أيام رمضان، بمغيب آخر يوم من أيام رمضان يخرج من المعتكف، يخرج إلى بيته، يخرج إلى بيته، يعني ليلة العيد. مع أن هناك بعض المسلمين قالوا ليبقى الإنسان في المعتكف إلى صلاة العيد، لكن الوارد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الأولى بالاتباع، أنه إذا غابت شمس أول يوم آخر يوم من أيام رمضان، أي بدأت أول ليلة من ليالي شهر شوال، وهو من أشهر الحج، للعلم من أشهر الحج. الآن مع حرص النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المعتكف، حرصه على حسن مظهره وعلى نظافته وعلى نظافة رأسه ونظافة جسده. ليش؟ لأنه بده يظل 10 أيام في المسجد، 10 أيام. انظروا كيف كانت الأرض الجزيرة أولا حارة جدا، والعرق يحتاج إلى تغسيل الجسد أو تغسيل الرأس.
كيف كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم؟ كانت تأتيه أزواجه كما تقول عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها وأرضاها، كان يخرج رأسه من قبته من المعتكف، يخرج رأسه فتفلي رأسه أو تغسل له رأسه، مش يخرج كله، مع أنه هو المسجد زي المسجد هذا وذاك المسجد أفضل، كانت تضرب له قبة أي خيمة صغيرة في المسجد، يريد أن يختلي بربه، لا يريد أن يحتك بالناس، فيقرأ ويطيل القراءة ويصلي ويطيل الصلاة ويدعو ويقرأ القرآن وهكذا. فقد ورد عن أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها أنها كانت ترجل يعني رأس النبي صلى الله عليه وسلم، تمشطه بالمشط بترجله، كانت ترجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حائض، يعني كانت تدخل المسجد لا، لأن بيتها بيفتح في المسجد، فهي تبقى في بيتها ورسول الله صلى الله عليه وسلم يجعل رأسه في بيتها وبقية جسده في المسجد، فهي كانت ترجل أي تمشط رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حائض، ورسول الله صلى الله عليه وسلم حينئذ مجاور في المسجد، يعني معتكف في المسجد، يدني لها رأسه وهي في حجرتها فترجله وهي حائض، لا حرج في ذلك، لا حرج في ذلك. يقول العلامة شيخ الإسلام ابن حجر الحافظ رحمه الله: وفي الحديث جواز التنظيف والتطيب والغسل والحلق والتزيين إلحاقا بالترجل، والجمهور أي جمهور العلماء على أنه لا يكره فيه إلا ما يكره في المسجد. في المسجد لا يكره إلا اللغو والكلام الفاضي، أو ممنوع الجماع في المسجد، كل ذلك هذا الذي يمنع، والاعتكاف يمنع فيه ما يمنع في المسجد العادي. أيضا كان اعتكافه صلى الله عليه وسلم في المسجد لا يجعله يعود مريضا، وهو معتكف ما كان يخرج ليزور مريض، حتى وإن علم بأن فلانا مريض لا يذهب ليزوره، ولا يشهد جنازة، حتى لو واحد مات ما كانش يمشي بالجنازة. ليش؟ لأنه معتكف في المسجد. يقول الصحابة هم الذين يذهبون وهم الذين يدفنون. إذن كان في اعتكافه لا يعود مريضا ولا يشهد جنازة ولا يمس امرأة ولا يباشرها، لا يفعل شيئا من هذا. يدل على ذلك أيضا حديث عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت: السنة على المعتكف ألا يعود مريضا، ألا يخرج من المسجد بحجة أنه بده يزور مريض، ولا يشهد جنازة ولا يمس امرأة ولا يباشرها، ولا يخرج لحاجة إلا لما لا بد منه، يعني مثل قضاء الحاجة، مثل أن يذهب ليتغوط أو ليبول، هذا الذي يجعله يخرج من المسجد. طيب لو كانت في مشوار لأخ مسلم تقضي له حاجة تصلح بينه وبين غيره، كان يذهب النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الإصلاح بين الناس فرض والاعتكاف سنة، والفرض يقدم على السنة. أيضا كان من سنته صلى الله عليه وسلم أن تزوره نساؤه وأهله، يعني أهله بزوره، لكن هو يطلع من المسجد يروح يزور الناس لا. فكانت تأتيه نساؤه أحيانا في المسجد يجلسن معه يسألنه أو هو يسألهن عن أحوالهن. ليش؟ لأنه قاعد 10 أيام في المسجد. كيف النساء تفعل؟
عندهن طعام، عندهن شراب، وهذا نريد أن نأخذ منه أيضا علما وعملا. بعض الناس بحجة اعتكافه في المسجد بترك أهل الدار، تخرب الدار وراه، أولاده بصيعوا وبناته بروحن. وبعض الناس بحجة أنه بده يذهب داعية إلى الله بيطلع 3 أشهر بدشر مرته على مين؟ طيب فيش عندها كيس طحين، فيش عندها أكل. قال الرجل طالع في سبيل الله. إيش في سبيل الله؟ واللي في الدار هذول في سبيل الشيطان؟ هذول بدهمش أكل، بدهمش شرب، بدهمش رعاية. فكان يسمح لزوجاته صلوات الله وسلامه عليه ورضي الله عنهن أن يزرنه في معتكفه، لكن لا يقضين معه كثيرا من الليل. يدل على ذلك حديث صفية بنت حيي بن أخطب رضي الله تعالى عنها، وهي زوجه صلى الله عليه وسلم، قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا، أي في المسجد، فأتيته أزوره ليلا فحدثته ثم قمت يعني إيش؟ بدي أروح. قعدت عنده نص ساعة زمان وحدثته: كيف حالك يا رسول الله؟ إن شاء الله مبسوط، أجيب لك بكرة أكل معي، أجيب لك كذا. ثم قمت لأعود فقال: انتظري حتى أذهب معك أوصلك. طب هي طلع من المسجد، خرج من الاعتكاف، معناته في شيء أكبر: المحافظة على العرض، المحافظة على الأهل، المحافظة على الزوجة، المحافظة على الأولاد، على البنات، أعلى وأعظم وأكثر عند الله سبحانه وتعالى من الاعتكاف. أراد أن يوصلها إلى بيتها لأنها لم تكن ساكنة يعني بجوار زوجات النبي صلى الله عليه وسلم مثل عائشة ومثل حفصة، كان بيوتهن تفتح في المسجد يعني قريبة جدا، لكن هذه ساكنة في بيت أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه، يعني بعيد شوية عن مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. فذهب النبي صلى الله عليه وسلم حتى يوصلها بالسلامة. وفي رواية قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد وعنده أزواجه فرحنا، رحنا يعني روحنا، معناته كان يزورنه في المسجد، يأتين جماعة أو تأتي الواحدة منهن فرادى. وهذا يدل على أن اعتكافه صلى الله عليه وسلم لم يحل بينه وبين الاطلاع على شأن نسائه، لا يمنعه من الاطلاع على شأن بيته وشأن نسائه ومتابعة أحوالهن، بخلاف ما عليه حال بعض المعتكفين في وقتنا الحاضر من تضييع أسرهم وإهمال أولادهم بصورة ظاهرة، سواء اعتكفوا في المسجد الحرام أم في غير المسجد الحرام. فيقع طائفة من المراهقين والمراهقات من الأبناء بسبب ذلك الإهمال في أحوال لا تحمد عقباها، فتضيع الواجبات وتنتهك المحرمات بداعي الاعتكاف والانقطاع للعبادة المستحبة. ولا أدري كيف يفعلون هؤلاء بقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. أكبر ذنب أن تضيع من ولاك الله رعايتهم. ورسولنا صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح: كفى بالمرء إثما، يعني ليس بعد ذلك إثم، أن يضيع من يقوت. وضياع الدين والخلق أجل وأعظم وأخطر من جوع البطن وضعف الجسد. طبعا لا شك أن مثل هذا الفعل يعتبر حراما أن تضيع أهلك أو تضيع أولادك بحجة أنك أنت طالع
قال طالع في سبيل الله، بعدين مش يوم ويومين 40 يوم، وفي ناس بيطلع في سبيل الله 3 أشهر. أنت عندما تؤمن أهلك لا بأس، اطلع، لك الأجر إن شاء الله، تؤمنهم بطعامهم بشرابهم، تؤمن أولادك بأن يراعوهم حتى لا يترك الأمر، لكن لا أنت مأمنهم بالطعام ولا الشراب ولا أي حاجة، وبتقول يلا الله بيرزقهم، ما هو جاي رمضان في حسنات. هكذا تضيع من تعول، وكفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. النقطة الثامنة: عدم خروج النبي صلى الله عليه وسلم من معتكفه إلا لحاجة. وقلنا ما هذه الحاجة؟ قضاء الحاجة، يريد أن يقضي حاجته فيخرج لأنه لا بد منه. وقد ثبت عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنه صلى الله عليه وسلم كان لا يدخل البيت، يعني لا يأتي عندها في البيت إلا لحاجة إذا كان معتكفا. إذا كان معتكفا يعني ما كان يدخل البيت إلا لحاجة، مش رايح يأكل، مش رايح يشرب، ليأتيه طعامه إلى المسجد، ليأتيه طعامه أو شرابه إلى المسجد. وحديث صفية رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم معتكفا فأتيته أزوره ليلا فحدثته ثم قمت فانقلبت، يعني جئت مشان أروح، فقام معي ليقلبني، قام معي ليوصلني. إذن إيصال زوجك أو أمك أو بنتك أو أختك إلى بيتها هذا من الواجبات، وهو أعلى من الاعتكاف، أعلى من الاعتكاف. وكان مسكنها في دار أسامة ابن زيد رضي الله تعالى عنه. وهذا بخلاف ما نلحظه اليوم من توسع بعض المعتكفين في الخروج من مسجد اعتكافهم بداعي الحاجة، ولا حاجة في كثير من الأحيان. بعضهم قال بده يروح يتصل، بده يتصل تلفون طب أنت معتكف أصلا عن الدنيا، معتكف عن التجارة، معتكف عن، لا يجوز حتى وأنت في الاعتكاف أن تدير تجارتك وأنت في المسجد. أنت تريد أن تنقطع للعبادة، تريد أن تنقطع للصلاة. تاسعا: إخراجه صلى الله عليه وسلم بعض جسده الطاهر من المعتكف لحاجة. ليش؟ مشان يغسل راسه، مشان يبرد على راسه، مشان يمشط راسه، يجوز ذلك، يجوز ذلك. وقد ثبت في الحديث أنه كان يخرج رأسه من المسجد وهو معتكف فتغسله له عائشة رضوان الله تعالى عليها حتى وهي حائض، يعني هي غير طاهرة وهي حائض. النقطة العاشرة: تركه صلى الله عليه وسلم الاعتكاف في رمضان لمصلحة توجيه نسائه نحو الأفضل، تطيب نفوسهن، التآليف بينهن، مع قضائه صلى الله عليه وسلم له في العشر الأول من شوال من العام نفسه. يعني كان معتكفا في العشر الأوائل، بعدين اعتكف في العشر الأوسط، بعدين قال إني اعتكفت في العشر الأوسط ثم بدا لي أن أعتكف في العشر الأواخر. من اعتكف معي في العشر الأوسط فليبقى. طب بده يصير 20 يوم، طب 20 يوم وأهلك قاعدين إيش بيسووا في الدار؟ فأحيانا كان النبي صلى الله عليه وسلم يسمح لهؤلاء أن يزرنه، لكن مش هو اللي يطلع. وهذه كانت فقط لسنة واحدة، سنة واحدة فقط، يعني جاور 20 يوما ولم يجاور 10، جاور العشر الأواسط، ثم جاءه جبريل فأخبره أن الاعتكاف في العشر الأواخر وليلة القدر في العشر الأواخر، وانتظروها في الليالي الوتر، أي الليالي الفرادى من شهر رمضان العشر الأواخر. تقول عائشة رضي الله تعالى عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يعتكف صلى الفجر ثم دخل معتكفه، وإنه
أمر بخبائه يعني بقبته، بالخيمة الصغيرة، أمر بخبائه فضرب لما أراد الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان. قالت فأمرت زينب بخبائها فضرب. راحت زينب قالت وأنا بدي أعمل لي خيمة على جنب خيمة الرسول. وأجت ستنا عائشة قالت بدها تعملها كمان خيمة صغيرة مثل خيمة زينب، ينظرن إلى بعضهن البعض. أي نعم. المهم فلما صلى النبي صلى الله عليه وسلم الفجر نظر فإذا بالأخبية، بقول لهم إيش هذا؟ البر تردنا؟ أنت بدكن البر؟ هل تردنا الأجر؟ فأمر بخبائه فقوض. قال مشان خاطركن هاي خيمتي أنا بدي أهدها، يلا شيلوا خيمتي. طبعا لما شال خيمة الرسول صلى الله عليه وسلم كل واحدة شالت خيمتها، وترك الاعتكاف في ذلك العام في شهر رمضان حتى اعتكف في العشر الأول من شهر شوال بدلها، يعني قضاء اعتكف 10 بدل 10 اللي راحت. وهكذا النبي صلى الله عليه وسلم استطاع أن يقنعهن، فجمع بين الحسنيين، بين الاعتكاف من جهة والحفاظ على مراعاة نفسيات زوجاته رضوان الله تعالى عليهن واستقرار نفسياتهن وتربيته لهن على الابتعاد عما قد يشوب تعبدهن من خلل من جهة وعدم اعتكاف من جهة أخرى. النقطة الجديدة أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا فاته اعتكاف في سنة كان يقضيه. يعني مرة طلع في غزو فتح مكة كان في رمضان فلم يعتكف، الرسول صلى الله عليه وسلم اعتكف من السنة التي بعدها. وهنا عندما هد الخيمة تبعته أيضا لم يعتكف مشان خاطر نسائه، لكن اعتكف في العشر الأوائل من شوال، أي قضى بدلا منها 10 من الأيام القادمة. وهذا يفيد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف، لكن ليس على حساب أعماله الرسمية. يعني في عنده غزو، في عنده عبادة، في عنده جهاد، كان يخرج للجهاد يترك الاعتكاف. في مشكلة، في حاجة بده يصلح بين الناس، كان يترك الاعتكاف ويخرج. ليش؟ هناك شيء أبدى من شيء. وهذا يعلمنا أن نهتم بالأهم، أن نقدم الأهم على المهم، وهذا من فقه الأولويات. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.